بيبدأ الفيلم بواحدة ست مرعوبة جدا وفي واحد مقتول معاها في الغرفة. بتمسك الست دي الموبايل بتاعها عشان تتصل بحد تطلب منه المساعدة، وفعلا بتتصل بحد وبيسألها جابت رقمه منين، فبتقوله ان اللي اداها الرقم ده قال لها ما تقولش هو مين، بس قال لها تقول ان شخص واحد بس في المدينة يقدر يعمل اللي انت بتعمله لانك خبير ومحترف. فبيطلب منها الشخص ده المكان اللي هي فيه، وبيطلب منها تفعيل عدم الازعاج لغرفتها، وكمان ما تخرجش بره الغرفة ولا تفتح لحد ولا تعمل اي اتصالات، وكمان ما تلمسش اي حاجة لحد ما هو يوصل. وبتلتزم الست بالتعليمات لحد ما بيوصل لها البطل بتاعنا اللي بالمناسبة ما تمش ذكر اسمه ولا مرة في الفيلم، فانا قررت ان انا اسميه جورج عادي. وبنعرف انه ملقب بالذئب المنظف لانه بيمحي اثار اي جريمة. اول ما جورج بيوصل بيتاكد منها لو حد يعرف شخصيتها او مكانها، فبتقوله انها حجزت الفندق باسم مستعار وانها متعوده على كده، وانها كمان بتعمل اللي عايزاه ومحدش يعرف مكانها. وبتقوله ان الشخص اللي معاها كان بيتنطط فوق السرير بس اتكعبل ووقع على الازاز. وبنعرف ان الست دي اسمها مارجريت. وبتحاول مارجريت توضح له انها ما عملتش حاجه ولا متورطه في حاجه، فبيقول لها ان كل ده مش مهم، وبيقول لها ترجع بيتها ولا كأن حاجه حصلت وهو هيتصرف. وبيشوف جورج الجثه وبيبدا يتاكد انه مات، وبيتاكد ان مفيش نبض. وفجاه الباب بيخبط وبيتفتح، وبيدخل البطل التاني بتاعنا اللي برضه ما تمش ذكر اسمه في الفيلم، فانا هسميه براد. وبنعرف انه زي جورج ذئب منظف. وبيقول براد ان حد اتصل بيه عشان يحل المشكله، لكن هي بتقوله انها اتصلت بجورج خلاص. وبيتضح ان صاحبه الفندق حتى كاميرات في الغرف، واول ما شافت اللي حصل اتصلت ببراد عشان يجي ويتصرف. وفي الوقت ده بيجي مكالمه وبراد بيرد عليها وبيدي التليفون لمارجريت، والست اللي بتكلمها اللي بنعرف ان اسمها باميلا او بام صاحبه الفندق، وبتقول لها انت مش في وضع يسمح لك خالص بالتفاوض. وبتدخل مارجريت وبتكلمها لوحدها. بعدها بتطلع وبتفتح السبيكر وبتعرفهم بام نفسها، وبتقول انها اشترت الفندق جديد وانها مش عايزه تتورط في اي حاجه. وبنعرف في الوقت ده ان مارجريت مدعيه عامه ومنصبها مهم، وكمان نازله في انتخابات المدينه، وبالتالي الجريمه دي لو ما تمش اخفائها هتكون فضيحه ليها وللفندق وصاحبته. وبتقول بام انها اتصلت ببراد عشان يجي يخلص المهمه دي لانه احسن حد يقدر يقوم بيها. في الوقت ده جورج بيتغاظ جدا، وبام بتكمل ان مارجريت مصره ان جورج يفضل معاها عشان تضمن حمايتها، وبالتالي جورج وبراد مضطرين يشتغلوا مع بعض على الجريمه دي. بنشوف بعد كده ان جورج وبراد الاتنين بيكونوا مش طايقين بعض، والاتنين بيقولوا لا لانهم مش عايزين يشتغلوا مع بعض. وجورج بيكون هيمشي، لكن مارجريت بتقنعه انه يفضل لانها واثقه فيه. وفي نفس الوقت بام بتقنع براد انه يكمل المهمه مع جورج. بعد كده بتنظف مارجريت نفسها من الدم وبتغير هدومها وبتمشي عشان ترجع لبيتها، وبتطلب مارجريت من جورج انه يكلمها يعرفها اللي هيحصل، لكن هو بيقول لها تنسى الموضوع خالص ولا كانه حصل. وبيبدا جورج يلم الفوضى وبيلاقي ان براد قاعد يشرب كوكاكولا ومش مهتم لاي حاجه بتحصل. فبيخرج جورج وبيتخانق معاه، لكن براد بيرد عليه بكل برود وبيقول له ان دوره يشرف عليه بس ويتاكد انه عمل مهمته بنجاح. فبيتعصب جورج اكتر وبيرجع يدخل عشان يخفي الجثه والملابس الخاصه بيه، وكل ما يعمل حاجه يجي براد ويتريق عليه. بعد شويه بيشوف براد شنطه مستخبيه، واول ما بيفتح الشنطه بيتوتر جدا، وجورج بيجي يشوف فيه ايه وبيتوتر هو كمان. وبيتضح ان الشنطه فيها كميه كبيره من المخدرات، وبيكون ما ينفعش يتخلصوا من المخدرات لان الشرطه ممكن توصل لها بسهوله، وبالتالي هيوصلوا لكل حاجه خاصه باللي حصل والكل هيتورط. طبعا بام بتكون شايفه كل حاجه في الكاميرا اللي محطوطه في الغرفه، فبتكلمهم وبتقول لهم يتصرفوا ويلاقوا صاحب المخدرات ويسلموها له ويخلصوها من الحوار ده. وجورج وبراد الاتنين بيكونوا معترضين، بس هي بتخلص كلامها وبتقطع المكالمه. في الوقت ده بيتفق جورج وبراد انهم يخلصوا من الجثه الاول وبعدها يشوفوا موضوع المخدرات. وبراد بيكمل تريقه على جورج بيقول له انه مش هيعرف يخلص المهمه دي لوحده، بس جورج بيقول له انا مش زيك، وبيسيبه وبيروح يكمل لف الجثه في المشمع، وبيقول له انه مش محتاج مساعدته. وبيخلص جورج لف الجثه وبيحطها على شماعه الهدوم بتاعه الروم سيرفيس، وبيغطيها كانها بدله، وبينزلوا على الجراج عشان ينقلوها بره الفندق. في الوقت ده بينزل براد يقطع سلوك النظام الامني عشان كاميرات المراقبه، وبيقطع السلوك، بس في الوقت ده امن الجراج بيتحرك لكنه مش بينتبه لهم. وبيروح جورج يجيب العربيه من بره الجراج، وبيدخل وبينقل الجثه وبيحطها في العربيه، وكل ده وبراد عمال يتريق عليه لانه شايفه عجوز ومش مناسب للعمليات اللي من النوع ده. وفي الوقت ده براد بيقول له كمل انت المهمه دي لوحدك عشان هو هيروح يمسح تسجيل الكاميرات، لكن جورج مش بيكون واثق في براد وبيقول له ايه اللي يضمن له ان التسجيلات فعلا هتتمسح. وبيشكك في بام انها ممكن تكون السبب في كل اللي بيحصل، وانها كانت عارفه ان الشاب ده معاه مخدرات، وانها استدرجته بشكل ما عن طريق مارجريت، او ممكن تكون هي نفسها صاحبه المخدرات وكانت قاصده تموت الشاب ده، وان بعد ما اتورطت في الموضوع هتعمل نفسها متعرفش حاجه، بس في نفس الوقت مش هتمسح تسجيل الكاميرات عشان يكون عندها نفوذ. وفي الوقت اللي هما الاتنين عمالين يتخانقوا فيه بيتفاجئوا ان امن الجراج
الجراج رجع وإن الشاب ده فاق وبدأ يتكلم وهيفضحهم، فبيجروا عليه وبيضربوه وبيقفلوا شنطة العربية عشان يفقد الوعي ويشوفوا هيعملوا إيه بعد كده. وبيستغرب جورج لأن أول حاجة عملها إنه اتأكد إن مفيش نبض وكمان ما كانش بيتنفس، وبيقول إن يمكن المخدرات هي السبب، لكن طبعا براد بيلومه إنه ما عملش ده لأنه مش محترف كفاية زيه، وبكده اتورطوا في حوار أكبر. براد بيقترح إنهم يروحوا لشخص معالج غير قانوني هو يعرفه وهيساعدهم إن الولد ده يفوق، لكن جورج ما بيوافقش وبيقول إن هو اللي هيتصرف وبيتصل بحد وما بيردش عليه، فبيضطر إنه يوافق على اقتراح براد وهو مش طايق نفسه. وهم في الطريق في حد بيتصل ببراد وما بيردش عليه، وفي حد برضه بيتصل بجورج وبرضه ما بيردش عليه، وبيوصلوا لمكان الشخص ده وبراد بيروح يجيب تصريح عشان يقدروا يدخلوا المكان. وبيتضح إن الشخص ده واحدة واسمها جون، وبيحكي لها براد على كل القصة وجورج بيكون مستني في العربية. في الوقت ده جون بتنزل لبراد وبينزل جورج من العربية وبيروح لهم، وبنعرف إن جورج يعرف جون وهي دي الشخص اللي هو حاول يتصل بيه وما ردش، وبتقول لهم إنهم لازم ياخدوا بالهم وإن ما ينفعش حد يشوفهم مع بعض. وبيرجع جورج للعربية وبراد بيشوف واحد من بعيد بيبص له بطريقة غريبة كده، لكن ما بيهتمش قوي وبيرجع للعربية. بعدها بيروحوا يجيبوا الولد من العربية اللي بيكون شكله خلصان خالص، وبيدخلوه لجون وبتقول لهم إنه تقريبا مفيش نبض وإن أي مسعف كان هيعلن وفاته. وفي اللحظة دي جورج بيحس إنه انتصر على براد وبيفضل يتريق عليه، فبتخليهم جون يطلعوا بره عشان تقدر تعالج الولد. وفجأة وهما الاتنين قاعدين بيتكلموا عن جون وكل واحد فيهم بيقول إنها أنقذت حياته في مهمة معينة، فجأة بيسمعوا صريخ والولد بيكون فاق وبيطلع يجري في الشارع وهو عريان، وبسببه كذا عربية عملت حادثة. وجورج وبراد خدوا العربية وطلعوا يجروا وراه، والولد بيكسر إزاز مول وبيدخل منه وبيخرج من الناحية التانية، وجورج بيكون بيحاول يلحقه بالعربية وفي نفس الوقت براد بيجري وراه. وفجأة الولد بيخرج الشارع وجورج جايب العربية بسرعة وبيخبطوا بيطيروا، بس الغريب إن الولد بيفضل واقف على رجله وبيكمل جري منهم عادي جدا. والولد بيكون سريع لدرجة إن براد بيتعب من الجري وراه ومطاردته، وبيكملوا المطاردة اللي بتبقى طويلة جدا لدرجة إنهم مش فاهمين هو إزاي الولد قادر يجري ويعمل المجهود الكبير ده. وبيتسلق الولد جسر وبيطلع على سلم وبيقوم نازل من الناحية التانية، وفي الوقت ده بيكون جورج وصل وبيقول له يركب العربية، وبراد بيجيبه من شعره وبيزقه وبيدخله في العربية. وبيرجعوا لجون بس مش بترضى تفتح لهم، وبترمي لهم أدوية من الشباك وبتقول لهم يدوها للولد، وبيدوا للولد هدوم يلبسها، وبيروحوا لفندق صغير كده لحد ما يشوفوا هيعملوا معاه إيه. وبيبدأوا يستجوبوه بيسألوا جورج عن المخدرات وجابها منين، بس الولد بيقوله انه ما يعرفش حاجة عن اي مخدرات. وبيخرج براد وجورج يتكلموا مع بعض شوية لوحدهم، وبيدخلوا للولد وبيرفعوا عليه الكراسي، فبيخاف جدا وبيقول لهم ان جابوا المخدرات دي من حد اسمه لاجرينج، وبيستغربوا ازاي ولد زيه صغير كده ويكون متورط مع واحد من اكبر تجار المخدرات في البلد. وبيبدأ الولد يحكي قصة وبيقولوا انه كان بيحضر صفوف يتعلم فيها التجارة عشان محدش يستغله بالقانون، فعايز يتعلم بس مش اكتر، وانه اتعرف على شخص في الصفوف دي اسمه دييجو. وفي يوم دييجو جاله مكالمة ان امه ماتت في المستشفى فكان لازم يروح لها، والولد عرض عليه المساعدة في اي حاجة، فقال له انه معاه طلبية لازم يسلمها لمديره، فالولد قال له ان هو اللي هيوصلها. وفي الوقت ده ما كانش يعرف ايه اللي في الطلبية بالظبط، ولما عرف ان الطلبية دي فيها مخدرات قلق جدا، بس كان مضطر يساعده عشان امه لسه ميتة. وفي الوقت اللي هو كان مستني فيه العنوان اللي هيوصله الطلبية كان بيضيع وقته وراح بار وشرب كتير. وقتها قابل مارجريت وطلع معاها الغرفة، ووقتها حب يجرب احساس المخدرات، فاخد حاجة بسيطة جدا محدش هيلاحظ انه اخدها، واول ما خد المخدرات ما يعرفش ايه اللي حصل له. وبيسألوه عن العنوان اللي هيسلم فيه الطلبية، فبيقول لهم انه مخبي موبايله ومحفظته في مكان عشان لو اتقبض عليه، فبيقولوا له امال كنت هتعرف عنوان التسليم ازاي؟ فبيقول لهم انه كان هيعرف العنوان عن طريق جهاز نداء دييجو سايبهوله في مقر الشغل بتاعه في مكان اسمه كلاب ايس مع شخص شغال هناك. وبيتحركوا للمكان وهم في العربية. الولد بيقول لهم ان شكلهم اصحاب وبيشتغلوا مع بعض من زمان لانهم شبه بعض ونفس طريقة اللبس وكمان نفس طريقة الكلام، وبيبصوا لبعض بس ما بيردوش عليه. ولما بيوصلوا للمكان اللي المفروض ياخدوا منه الجهاز بيعرفوا انه تابع للكرواتيين، وبيتضح ان كل واحد فيهم عمل عملية ضد الكرواتيين. براد فجر مستودع أدلة ليهم، وجورج قتل حد مهم، وعشان كده جون حذرتهم انهم يتشافوا مع بعض وبيكونوا قلقانين انهم ينزلوا. وبيقولوا للولد ينزل يجيب الجهاز، لكن هو بيقول لهم انه مش هينزل وانه عايز يفهم فيه ايه، والا مش هيقول لهم على مكان الجهاز. فبيقولوا له انهم ما يعرفوش بعض، وان الشغل اللي بيشتغلوه ما ينفعش يكون فيه ولاء ولا ثقة في اي حد، وانه لازم يكون عمل فردي، وانهم شافوا شخص هما الاتنين اشتغلوا لحسابه في وقت من الاوقات، لكنه ما ينفعش يشوفهم مع بعض ولا حتى يشك انهم يعرفوا بعض او ان حد فيهم يعرف حاجة عن اللي التاني يعرفها، والا هيؤمر بقتلهم هما الاتنين او حتى هيقتلهم هو بنفسه. وبيتفقوا انهم ينزلوا مع الولد وياخدوا معاهم المخدرات ويحاولوا ان محدش يشوفهم لحد ما يجيب الجهاز، وفي نفس الوقت لازم يكونوا
كلهم شايفين بعض ويخرجوا قبل ما ديمتري يشوفهم، وبيدخلوا للمكان عن طريق سلم خارجي، وبيكون في المكان ده فرح، والمكان بيكون زحمة جدا. وبيوصل الولد للشخص اللي معاه الجهاز، لكن المكان بيكون دوشة جدا من الحفلة اللي شغالة، فاللي معاه الجهاز ده مش بيكون سامع الولد وبيفكره بيطلب مشروب، وبيجيب له فعلا مشروب. وجورج وبراد بيبقوا متابعين الولد، وفي نفس الوقت بيحاولوا يفضلوا مستخبيين ومحدش يلاحظ وجودهم خصوصا ديمتري. في الوقت ده الولد بيكون بيحاول ينادي الشخص اللي معاه الجهاز، لكنه مش بيسمعه من الدوشة اللي في الفرح. فبيقوم الولد داخل من ورا البار وبياخد الجهاز لانه شافه محطوط ورا، وبيجي يطلع واحد بيشوفه وبيتخانق معاه وبيكتفه وبيخرجه بره. في الوقت ده جورج وبراد بيكونوا عايزين يخرجوا ورا الولد، بس الناس الموجودين في الفرح بياخدوهم معاهم يعملوا رقصة، وبيكون ديمتري بيتفرج على الرقصة وهم بيحاولوا يستخبوا، لكن للأسف بيشوفهم ديمتري وبيبلغ رجالته عشان يخلصوا عليهم. في الوقت ده جورج وبراد بيبصوا لبعض وبيقرروا يعملوا نفسهم ما يعرفوش بعض، وفعلا بيرفعوا السلاح في وش بعض. فديمتري بيقول لهم يهدوا عشان ما يبوظوش فرح بنته، وبياخد منهم المسدسات وبياخدهم معاه وبيقول لهم انتوا كنتوا عايزين تبوظوا فرح بنتي. فكل واحد فيهم بيقول له انه جاي يقدم احترامه ليه، وكمان عشان يهنوه بفرح بنته. وكل واحد فيهم بيسأل ديمتري هو ده مين، فبيقول لهم انتوا الاتنين بتقدموا نفس الخدمات. فبيضرب براد جورج وبيقول له لو شفت وشك تاني هقتلك، وبيبتدوا يضربوا ببعض طبعا عشان ديمتري ما يحسش انهم يعرفوا بعض. وبيمشي براد، فديمتري بيقول لجورج يقعد يشرب معاه مشروب، فبيقول له ان هو عنده مهمه لازم يخلصها وبيهنيه على فرح بنته وبيمشي. لكن في الوقت ده واحد من رجاله ديمتري بيبص على المسدسات بتاعتهم اللي سابوها ومشيوا، وبيقول انهم اصحاب لانه بيعرف انهم جايين مع بعض. بعد كده بيخرج جورج وبيلاقي الولد قاعد مستني جنب العربيه، بس بيكون عنده نزيف، وبيقول لجورج ان العنوان لسه ما وصلش وبيكون لسه قدامهم وقت، فبياخدوا الولد مطعم عشان ياكل. والولد بيكون رغاي قوي وعايز يعرف معلومات منهم عن شغلهم، وبيقول لهم ان اكيد الشغل ده صعب انهم يكونوا بيصلحوا او بيحلوا مشاكل حد متورط فيها، وبيقول لهم ان عشان كل واحد المفروض ان هو يشتغل لوحده، فالشغل ده بيخلي الواحد وحيد. لكنهم بيفضلوا يبصوا لبعض ومحدش بيرد عليه، فبيقوم يغسل ايده. جورج وبراد في الوقت ده بيتكلموا مع بعض، وبيقول جورج ان لاجرينج له جاسوس عند ديمتري، او ان دييجو صاحب الولد ده بيلعب على الناحيتين، وبيقول له ان موضوع موت ام دييجو دي كذبه، وانهم عايزين يوقعوا الولد، بس هو مش فاهم ليه وازاي اصلا لاجرينج وصل لشحنه المخدرات دي. وبراد بيقترح ان لما يوصل العنوان حد منهم اللي يسلم المخدرات عشان يعني يفهموا اللي بيحصل بالظبط. لكن جورج بيقول ان الولد هو اللي لازم يعمل كده، لانه لما يسلمهم المخدرات اكيد هيخلصوا عليه وبكده تكون مهمتهم خلصت. لكن لو ما اتقتلش هيضطروا ان هم اللي يقتلوه عشان ما يتكشفوش ومحدش يعرفهم، وهو مش عايز يضطر انه يقتل طفل صغير. وفي الوقت اللي قاعدين يتكلموا فيه ويحطوا احتمالات، الجهاز بيشتغل وبيبعت لهم العنوان بتاع التسليم، وبيجي الولد وبيبداوا يتحركوا للعنوان، لكن بيكون باين ان الولد صعبان على جورج ومش عايزه يموت. وبيوصلوا للعنوان وبينزل الولد عشان يسلم المخدرات، وبيقولوا له انهم هيستنوه يرجع، وبيدخل واللي بيستقبله بيفضل يبص حواليه وواضح انهم ناويين يخلصوا عليه. في الوقت ده الألبانيين بيوصلوا، والراجل البودي جارد بتاع ديمتري بيضرب عليهم رصاص وبيدمر لهم العربيه، وبيقولوا ان عارف انهم مش ذئاب متوحده وانهم اصحاب، وهنعرف كمان شويه هو ازاي اتاكد من معلومه ان هم مع بعض. وبيكملوا ضرب على العربيه، فبيخرج جورج وبراد من العربيه بسرعه، وبيكون في سلاح في شنطه العربيه، فبياخدوه وبيبداوا يضربوا عليهم وبيطلعوا يفاجئوهم، وبيضربوا ال3 رجاله وبيخلصوا عليهم كلهم. وبيرجعوا عند المكان اللي الولد دخل منه، وبيتفاجئوا وبيستغربوا جدا لما بيلاقوا ان كل شويه يطلع واحد من المكان ده مقتول، وبيبتدوا يقربوا للمكان اكتر بحذر. ولما بيدخلوا بيلاقوا جراج كبير وفيه عربيات كتير وكل اللي فيها مقتولين. المكان حرفيا بيكون حصل فيه مجزره، وبيكونوا مش فاهمين حاجه لحد ما بيلاقوا حركه في شنطه عربيه، وبيطلع منها الولد اللي بيكون تقريبا هو الوحيد اللي لسه عايش بعد المجزره دي. وبيخرج الولد وبيسالوه عن اللي حصل، فبيقول لهم انه كان رايح المستودع عشان يسلم المخدرات، بس كان خايف جدا لحد ما ابتدى يبقى فيه ضرب نار، فاستخبى في العربيه دي. فبيقولوا له انت جيت تسلم المخدرات فسلمها، فبيكون مش فاهم يعني يسلمها لمين وكلهم مقتولين. فقالوا له لاي حد عشان تكون خلصت المهمه بتاعتك. وفعلا بيروح يحط المخدرات جنب واحده من الجثث، وفي الوقت ده بيروح وراه جورج وبيصوب المسدس ناحيته، بس بيكون متردد جدا انه يقتله، وكل ما يكون هيضرب طلقه خلاص بيتردد لحد ما بيقرر انه مش هيقتله لانه من البدايه صعبان عليه. وفي نفس الوقت ده بتيجي طلقه من ورا من براد، وبيفتكر جورج ان براد قتل الولد، لكن بنعرف انه صعب على براد هو كمان ومرضيش يقتله، وضرب طلقه في المخدرات عشان يعني تبان واقعيه لما يجي حد يحقق في اللي حصل. واكتشفوا ان كان في جهاز تعقب في المخدرات، وده كان سبب المجزره اللي حصلت وكل الناس اللي ظهرت فجاه دي، وكمان البودي جارد بتاع ديمتري اللي جه وراهم. وبيركبوا المترو عشان يوصلوا الولد لبيته، وهم قاعدين الولد بيكون نايم، وبراد بيقول لجورج ان هدومه عليها دم، فجورج بيشتغل براد وبيعمل نفسه متصاب، وبعد
بعدها بيقعدوا يضحكوا هما الاتنين، وبيوصلوا الولد لحد البيت وبيقولوا له احنا ما تقابلناش وانه مش لازم يتكلم عنهم مع اي حد، وبيقولوا له بس ينادي على ابوه عشان يحاولوا يقولوا له اي حاجه عن الوقت اللي كان مختفي فيه. وبيقول له براد انه لو قال اي حاجه عنهم هيقتلوه هو وابوه بيدخلهم البيت وبيشربوا مع بعض قهوه وبيقولوا له اي كلام طبعا، وبيخرجوا من البيت وبيروحوا يفطروا مع بعض في مكان. وهما قاعدين بيتكلموا براد بيقول لجورج ان بعد كل اللي حصل ده اكيد حد فيهم هيتقتل. بعد كده جورج بيكون هيمشي وبيسأل براد بام قالت له ايه عشان تقنعه يشتغل معاه، فبيقول له انها قالت له ان ما عندوش اختيارات، وبيقول له مقولة بتقول انك لما تقبل مهمة ده وعد والوعد مقياس الرجل. فبيتصدم جورج وبيرجع لبراد مرة تانية وبيسأله مين اللي اتصل بيك واحنا رايحين في طريقنا لجون، فبيرد عليه براد ومين اتصل بيك انت، وبيكتشفوا ان الشخص اللي بام خدت منه رقم براد والشخص اللي مارجريت المدعية العامة خدت منه رقم جورج هما الاتنين نفس الشخص، وبيتضح ان هما الاتنين بيشتغلوا مع نفس الشخص. وبيستغربوا هما الاتنين انه الشخص ده كلمهم والمفروض انها مهمة تنظيف عادية زي المتعودين عليها، الا اذا هو يعرف حاجة عن موضوع المخدرات ده، وانه تخيل ان الولد مات فمش هيعرف يوصل للمخدرات فاتصل بيهم. ولما هما الاتنين مردوش بعت حد تالت، وبنعرف ان الشخص التالت ده الشخص اللي كان بيبص لبراد بصة غريبة لما كان عند جون، لكن لما لقى ان الولد عايش سابهم هما يكملوا المهمة. ولما كانوا عند ديمتري واحد من رجالته حذروا منهم والألبانيين ما اتحركوش غير لما جهاز التعاقب اللي في المخدرات اشتغل، وده ما حصلش الا لما العنوان اتبعت، وان كل اللي حصل ده كان مجرد حوار، وواضح ان لاجرينج بيحاول ينقل مخدرات مسروقه، وبالتالي الألبانيين هيواجهوه وده هيعمل حرب في المدينه وهيعتقلوا ناس كتير. وبما ان في شخصيه مهمه ليها علاقه بالجريمه اللي هي مارجريت، وبالتالي الموضوع فيه شبهه غسيل اموال، وعشان كده كان في كاميرات في الغرفه في الفندق عشان يعرفوا مين الاشخاص اللي عرفت اللي حصل، وان الشخص اللي مشغلهم ده ما كانش يعرف انهم هيبعتوا الولد، وعشان كده تسليم المخدرات اتحول لمجزره كان الغرض منها التخلص منهم هم، وده لانهم عرفوا اكتر من اللازم. وفي الوقت ده بيتفاجئوا باشخاص كتير مسلحين بره المكان اللي هم قاعدين فيه، وانهم بكده مش هيخرجوا من المكان ده عايشين، فبينزلوا لتحت وبيستخبوا وبيحضروا السلاح اللي معاهم. وبيسال جورج براد عن اسمه، فبيقول له انهم لو نجوا من الموت هيقول له، وبيبدا جورج وبراد باطلاق النار على المسلحين اللي بره. وبس كده لحد هنا واحداث فيلمنا بتخلص. بس يا ترى الفيلم بنهايته دي هيكون ليه جزء تاني؟ بنعرف ان بعد ما فازت شركه ابل في مزايده فيلم وولفز في سبتمبر 2021 بالتفوق على نتفليكس وامازون وام جي ام، وقبل عرض الفيلم طلبت ابل من كاتب ومخرج الفيلم جون واتس انه يحضر جزء تاني، لكنه قرر الانتظار شويه وقال انه هيسيب الرأي للجمهور الاول قبل ما يبدأ في كتابة جزء جديد. فيا ترى ايه رأيكم؟ هتستنوا جزء تاني للفيلم؟ وبكده بينتهي فيلمنا النهارده. اتمنى يكون عجبكم، وقبل ما تمشوا ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب عشان عيلة أفلامنجية تكبر بيكم. اشوفكم الفيلم الجاي.